الآن نشوفوا les propriétés de l'équation en dimension. L'équation aux dimensions. اللي هي خصائص معادلة الأبعاد. خصائص معادلة الأبعاد. يعني هنا par exemple عندنا l'équation dimension de G est égal G هو n'importe valeur اللي هو أي مقدار فيزيائي يعبر عنه باش بالام اللي هي لا ماس فوا لا لونغور فوا لو طون فوا اكسيتيرا. يعني بالترتيب، نقولوا الترتيب مهم. par exemple في المرة اللي فاتت وجدنا باللي لا بريسيون وجدناها ام ال موان زد تي موان دو. لا بريسيون وجدناها ام ال موان زد تي موان دو. هذا المقصود بهذا يعني اي مقدار احنا نديروا له التحليل البعدي لازم نرتبه. لا ماس نديروها هي الاولى، ولا لونغور هي الزوجه، ولو طون هو الثالث، والاخرين كما رتبناهم في الجدول. ما نجموش نديروا ال ام تي، لازم ام ال تي. هذا هو. الان نشوفوا الخصائص الاخرى. نشوفوا par exemple هنا عندنا A est égal B fois C، وهنا عندنا A est égal C plus D، وهنا عندنا A est égal 1 sur B، هنا عندنا A est égal C sur D. هنا في هذه الحالة عندنا l'équation dimension de A اللي هو هذه est égal l'équation dimension de B هي هذه fois l'équation dimension de C، ضرب عادي. في حالة الجمع عندنا l'équation dimension de A est égal l'équation dimension de C، عندنا plus تولي égal. إلا عندنا plus ولا moins تولي égal l'équation dimension de D. في حالة الجمع أو الطرح تولي تساوي. إذن l'équation dimension de A est égal B تطلع الفوق تولي l'équation dimension de B moins 1. L'équation dimension de A est égale l'équation dimension de C fois l'équation dimension de D moins 1. parce que هذه طلعت الفوق. هاي يعني هذه حالة خاصة من هذه. وعندنا l'équation dimension de n'importe valeur اللي هو قيمة عددية. يساوي الواحد. أي قيمة سواء 1 على 2 3 4 أي قيمة عددية l'équation dimension تاعه تساوي الواحد. الآن نشوفوا لي زيكزارسيس تاعهم كيش يجوا. عندنا هنا راه يقول لك في ليكزارسيس يقول لك on exprime la vitesse d'un corps par l'équation v est égal à t puissance 3 moins bt où t représente le temps. قال لك الاولى quelles sont les unités SI de A et B. هو قال لك خرج لي لي زونيتي. حنا واش قلنا باش نخرجوا لي زونيتي اللي هي الوحدات لازم نديروا معادله الابعاد اللي هي اناليز ديمونسيونيل هذاك باش نوصلوا لي زونيتي. يلا نبدا. اش راه معطينا هنا؟ عطينا هنا راه معطينا باللي في est égal à t puissance 3 moins bt b fois t. اش عندنا حنا
الخصائص عندنا في ايتيغال ا تي بويسونس 3 موان بي تي. هنا اش عندنا؟ عندنا هنا اللي في الخصائص اللي درناهم قلنا باللي تكون ا ايتيغال سي بلس دي، قلنا تولي ليكواسيون ديمونسيون دو ا ايتيغال ليكواسيون ديمونسيون دو سي و ايتيغال ليكواسيون ديمونسيون دو دي. الا كان عندنا جمع ولا طرح يساوي تولي يساوي. معناتها نضربو نطبقو ليكواسيون ديمونسيون دو في ايتيغال ليكواسيون ديمونسيون دو ا، هنا راه كاين ضرب خلوه ضرب، فوا ليكواسيون ديمونسيون دو تي بويسونس 3 ايتيغال، هذه ناقص تولي ايتيغال بي فوا ليكواسيون ديمونسيون دو بي فوا ليكواسيون ديمونسيون دو تي. دروك قال لك لي زونيتي، قال لك خرج، قال لك في ليكزارسيس قال لك لي زونيتي اس اي دو ا اي بي، يعني الاولى خرجوا تاع ا ومن بعد خرجوا تاع بي. الاولى ندو هذا الطرف هذه المساواة ومن بعد ندو هذه المساواة مع هذه. الان عندنا ليكواسيون ديمونسيون دو في ايتيغال ليكواسيون ديمونسيون دو ا فوا ليكواسيون ديمونسيون دو تي بويسونس 3. معناتها ليكواسيون ديمونسيون دو ا ايتيغال ليكواسيون ديمونسيون دو في sur l'équation dimension de t puissance 3. Donc l'équation dimension de A est égale V. V هي المسافة على الزمن اللي هي المسافة اللي هو la longueur L. L sur T. معناتها L l'équation dimension de L sur l'équation dimension de T sur T puissance 3. معناتها هنا تولينا استلزام l'équation dimension de A est égale L، يعني هنا تولي لك T puissance 4. l'équation dimension de L sur l'équation dimension de T puissance 4. هذه هي معناتها l'équation dimension de A est égale L هي grande L و T تطلع لفوق وتولي grande T moins 4 moins 4. هذه هي l'équation dimension de A. الآن نخرجوا l'équation dimension de B. عندنا l'équation dimension de B. هلا ندو هذا الطرف دروك، ندو هذا الأولى دينا هذا الطرف مع هذا، الآن ندو هذا الطرف مع هذا، يعني عندنا دروك هذا مع هذا. عندنا l'équation dimension de V est égale l'équation dimension de B fois l'équation dimension de T. B fois T. عندنا l'équation dimension de B est égale l'équation dimension de V sur l'équation dimension de T. و V قلنا هو L sur T. استلزام L sur T L sur T sur T. عندها L sur T de l'équation dimension de B est égale l'équation dimension de L sur l'équation dimension de T au carré. Maintenant, l'équation dimension de B est égale L هي grande L, T هي grande T fois T moins 2. T moins 2. يعني لي زونيتي هنا A طلبوا منا لي زونيتي تاعها كي خرجنا لها A، يعني A اليونيتي تاعها لا لونغور L اللي هي متر و T لو طون seconde seconde moins 4 seconde moins 4. وهنا B l'équation dimension de B est égale L هي متر fois T T moins 2 T هي seconde moins 2. هذه هي معناتها قاعد تمارين يجو كاع كيما هكا. Par exemple يعطونا مثال يقولوا لنا trouver l'équation dimension de y. Par exemple يعطونا y يعطونا y est égal 1 demi gt au carré. gt au carré. قلنا l'équation dimension de y est égale l'équation dimension de 1 demi fois l'équation dimension de g fois l'équation dimension de t au carré. l'équation dimension de 1 demi هذه شو قلنا؟ أي عدد قيمة عددية l'équation dimension تاعها شو هو؟ الان، يعني نروح بالان. معناتها l'équation dimension de y est égale l'équation dimension de g
fois l'équation dimension de t. و جي هو لاكسيليراسيون، هو لاكسيليراسيون. مي هذا لاكسيليراسيون ماشي كيما الأ، هذا لاكسيليراسيون تيغيس سموه التسارع الأرضي، يعني نفسه ال سور تي او كاري. هذا هو كيما لاكسيليراسيون، خاطش متر سور سكوند او كاري، ال سور تي او كاري. معناتها ليكواسيون ديمونسيون دي إيكغيك إت إيكال جي نعوضوه ال سور تي او كاري، ال سور تي او كاري فوا تي او كاري. معناتها ليكواسيون ديمونسيون تاع ال فوا ليكواسيون ديمونسيون دو تي او كاري فوا ليكواسيون ديمونسيون دو تي. تي او كاري تروح مع تي كاري تبقى لنا ال. معناتها ليكواسيون ديمونسيون دو إيكغيك إت إيكال ليكواسيون ديمونسيون دو ال إت إيكال غروند ال، واللينيتي تاعها هو شوالا هو متر. يعني هذا ارتفاع، يعني هذا ارتفاع. لا لا هذه هي كاع التمارين يجوا كيما هكا تاع لي زيكواسيون و ديمونسيون.